إلى العشق أحبها، أحب بنات إسرائيل، أحب إسرائيل كلها. السلام ورحمة الله وبركاته. معكم نور حلبي. قبل ما نبلش هذا الفيديو يا اساطير، صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، واضغطوا على زر اللايك عشان نوصل هذا الفيديو لاكثر من 20,000 لايك. في كتير منكم حب سلسلة انا اسرائيلي، فانا عشان اعملها واتاكد انه انتم بتحبوها، كل ما بيوصل فيديو لل 20,000 لايك بعملكم فيديو تاني. يعني وقت اللي بوصل هذا الفيديو لل 20,000 لايك تاني يوم بنزلكم جزء جديد من سلسلة انا اسرائيلي. خليني اشرح لكم شغلة قبل ما نفوت على الجيم. انا عامل 3 فيديوهات من سلسلة انا اسرائيلي بصوت شاب، فحبيت هالمرة اني ادخل واحكي مع العالم بصوت بنت لشوف شو ردة فعلهم وقت البنت بتقلن انا من اسرائيل. طبعا الشي اللي راح تشوفوه بالذات اهلنا واخوتنا العراقيين شي يمكن يزعجكم، بس هذا الشخص ما بيمثل لا العراق ولا اهل العراق ولا العرب حتى. ليش عم احكي هيك؟ اضغطوا على زر لايك، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس. خلينا هلا نبلش الفيديو. رقم 1، رقم 3، رقم 4. نعم. على ألوات. انت من وين؟ أنا من العراق. يا ميت اهلا أنت من وسهلا. وين؟ انا أهلا وسهلا. بعدين بقول لك، بخاف يعني انه تتضايق. لا، من العراق ماكو كل شيء، قولي من وين. خلينا نتعرف اول شيء، يعني ما لاني خايفة أوكي. تتركني يعني. لا، ما عادة. كم عمرك انت؟ 19. 16 سنة العمر كلها. شو بتشتغل؟ شو بتشتغل؟ حلاق. حلا. تيجي تحلق لي شعرات اباطي؟ سهلة. تعرف تحلق شعر الباط؟ ترى حلاق مرة شناع مال باب. تقولي من وين؟ هلا بقول لك، بتعرف تلعب بابجي؟ محترف. محترف ولا محترف؟ محترف هو، بس عنده حسابات أخرى، هذا هيك بدي حاطة. فديت الحسابات، انا صاحب الحسابات. إذا تكون إسرائيل العشق أحبها، أحب بنات إسرائيل، أحب إسرائيل كلها. السلام ورحمة الله وبركاته. معكم نور حلبي. قبل ما نبلش هذا الفيديو يا اساطير، صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، واضغطوا على زر اللايك عشان نوصل هذا الفيديو لاكثر من 20,000 لايك. في كتير منكم حب سلسلة انا اسرائيلي، فانا عشان اعملها واتاكد انه انتم بتحبوها، كل ما بيوصل فيديو لل 20,000 لايك بعملكم فيديو تاني. يعني وقت اللي بوصل هذا الفيديو لل 20,000 لايك تاني يوم بنزلكم جزء جديد من سلسلة انا اسرائيلي. خليني اشرح لكم شغلة قبل ما نفوت على الجيم. انا عامل 3 فيديوهات من سلسلة انا اسرائيلي بصوت شاب، فحبيت هالمرة اني ادخل واحكي مع العالم بصوت بنت لشوف شو ردة فعلهم وقت البنت بتقلن انا من اسرائيل. طبعا الشي اللي راح تشوفوه بالذات اهلنا واخوتنا العراقيين شي يمكن يزعجكم، بس هذا الشخص ما بيمثل لا العراق ولا اهل العراق ولا العرب حتى. ليش عم احكي هيك؟ اضغطوا على زر لايك، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس. خلينا هلا نبلش الفيديو. رقم 1، رقم 3، رقم 4. نعم. على ألوات. انت من وين؟ أنا من العراق. يا ميت اهلا أنت من وسهلا. وين؟ انا أهلا وسهلا. بعدين بقول لك، بخاف يعني انه تتضايق. لا، من العراق ماكو كل شيء، قولي من وين. خلينا نتعرف اول شيء، يعني ما لاني خايفة أوكي. تتركني يعني. لا، ما عادة. كم عمرك انت؟ 19. 16 سنة العمر كلها. شو بتشتغل؟ شو بتشتغل؟ حلاق. حلا. تيجي تحلق لي شعرات اباطي؟ سهلة. تعرف تحلق شعر الباط؟ ترى حلاق مرة شناع مال باب. تقولي من وين؟ هلا بقول لك، بتعرف تلعب بابجي؟ محترف. محترف ولا محترف؟ محترف هو، بس عنده حسابات أخرى، هذا هيك بدي حاطة. فديت الحسابات، انا صاحب الحسابات. إذا تكون. لك ممكن تجيب لي سلاح؟ جيب لي ام 4 بليز. لحظة، هاي أي كي. جيب لي الاكا. بدي عدلة 3، بدي اياك تكون عندي 1 2 2 ونص 2 وثلاث ارباع 3 هاتا. حياة طلاق. فشرت. عندك. لا ما باخد شي، انا قذر من ايديك القذرين. فكرة بدي أقول لك من وين ما تحكي. نعم. أقول لك من وين. انا من وين؟ إيه.
انا من انا اسرائيلية. م- من الصغر أحب إسرائيل، إسرائيل العشق. نعم. أحب بنات إسرائيل، نعم، إسرائيل. ما سمعت شو؟ هي إسرائيل العشق أحبها، أحب بنات إسرائيل. أحب إسرائيل كلها. مصدومة. لوين؟ الشباب هذا ما بيمثل العراق ابدا. انت إسرائيل ثم محبوبين، أموت عليكم. او ماي جاد، بتحب بلدي اسرائيل؟ ليه؟ ليش؟ العشق، العشق. ما في ناس مثلكم. يعني انت بتعترف بدولة اسمها فلسطين؟ لا، ما أحترف بيهم ولا. لك بشو أحب بتعترف؟ إسرائيل، أحب إسرائيل فقط. يا عمري انا ونحن كمان بنحبك، بس انت عربي إسرائيل عشق. متخلف. انت إسرائيل. انت انتوا عرب متخلفين بصراحة. لوين؟ نعم. لا نحب لا فلسطين ولا هاي، كلهم خونة. وين ساكن انت؟ أنا من العراق. شو رأيك اجيبك على اسرائيل؟ بالعباس كيف. أحب تحب إسرائيل، أحبها عشق. تحب تجي على اسرائيل؟ إسرائيل عشق. بس شو رأيك ادبر لك شغل باسرائيل تشتغل بالجيش الاسرائيلي؟ آسف يا أساطير، وقفت لكم الفيديو، بس في كم واحد شايفه أنا ما حط على زر اللايك، فممكن بعد إذنك تضغط على زر اللايك عشان نكمل الفيديو. ضغطت؟ أمانة شايفك ترى، وربي إنك كفو يا الأسطورة. هلا راح أرجع شغلكم الفيديو. وهي عادي. واو، تصير جندي وإلك عضلات. هي عادي. أعطيني بوسة. كم عمرك؟ كم عمرك؟ أعطيني بوسة، هلا قالك أعطيني بوسة. ما سمعتها، كمان ما سمعتها. حياتي واحد بس أبدا. ما سمعتها. اسمع، تعال انزل لعندي، بدي ادربك. تعال وقف هون، وقف قدامي. كب كل سلاحك وسلاح كل ثيابك، كل شي، سلاح الخوذة، ثياب، الشنطة. تسطح على الأرض، انبطح، ازحف لي يا خروف. انت خروف مين؟ قل لي انا خروفك يا ام سحر. أنا خروفك يوم السحر. ازحف، انزل على الارض وازحف واحكي هالحكي. وقف. أنا خروفك يوم السحر. وقف، ارفع راسك. وقف، لا خليك بالارض، خليك بالارض، خليك بالارض. اتسطح، ارفع راسك، شيل الطاوة، حط الطاوة. انت خروف مين؟ يوم السحر. شو اعمل فيك؟ شو اعمل؟ وقف، قوم وقف يلا بسرعة يا خروف، بسرعة. نط، نط 100 نطة، نط وهاد، وكل ما بتنط بتقول انا خروف انسحر. يلا أنا خروف يوم السحر. كمان. أنا خروف يوم السحر. جيب السيارة والحقني بسرعة. يلا يلا بسرعة يا خروف. بدي عدة 3، 1، 2، 2 ونص، 3. يلا روح، روح عند رقم 1. أنا أحب إسرائيل وأحب بنات إسرائيل. أنا أحب إسرائيل وبنات إسرائيل. وشو كمان؟ أحب إسرائيل وبنات إسرائيل. وشو أحب كمان؟ إسرائيل من الزغرة. وأحب يوم السحر. يا عمري، بتحب اسرائيل من وقت ما كنت صغير؟ إيه. طيب ليش بتحب اسرائيل؟ ولأجل إسرائيل كل شيء أسوي. الله يلعنك، الله يلعنك مشان بنت يا كلب، مشان بنت. انزل اركب بسرعة، او قال لك انزل من السيارة، انزل خليك ورا. الحقني مشي. رقم 1 تعال اركب. الحقنا مشي، ممنوع تركب. مثل الكلب بتلحقنا، اوكي؟ أوكي. انت شو؟ انت كلب، انت شو؟ كلب. برافو عليك. يلا الحقني، الحقني من ورا. خليك عم ترقد ورا السيارة وصيح وقول انك بتحبني. أنا حبيت. ايوه ايوه يا خروف،
ايوه يا كلب. قول انك خروفي بتغزل فيني عشان اركبك بالسيارة. انا خروفك. تعال حدد. الله يا بتحبني؟ ايه. وشو كمان؟ واحب اسرائيل وبنات اسرائيل وام سحاب. مم، اركبك ولا لا؟ ترجاني مشان ركبك بالسيارة. سجاد. اللي ارجوكي ركبيني بالسيارة. ارجوك تركبيني في السيارة. لا ما رضيت، اقنعني اكثر، ترجاني. ارجوك تركبيني في السيارة. اركب يا كلب. اللي شكرا. شكرا. اهلا وسهلا. مام اسمع، خلينا بس ننزل من السيارة. فرساج إسرائيل. اف. لا. نو. ليش وقعت؟ عاد. أنا توقفت. أنا بس أحصل فرصة أجي لإسرائيل. نعم. بس أحصل فرصة أجي لإسرائيل. شو بدك تعمل باسرائيل؟ عشق مالي. طيب ما بتحب البلاد العربية انت؟ أي ما أحبهم كلش. لا ليش؟ إسرائيل فقط. والله فشر إسرائيل. فشرت يا كلب، فشرت يا كلب انك تكون عراقي، فشرت. اسحاف على الارض ولك. علاج. بدك علاج؟ ما في علاج. الحقني وانت زاحف، يلا الحقني بالسيارة وانت زاحف. اسحاف وانبح مثل الكلب. يا كلب ما عم اسمعك. انبح مثل الكلب. ما في، صوتك واطي. ايوه اسحاف، يلا تعال اركب بسرعة يلا. بس هن بيقولوا انه اسمها فلسطين. أحب إسرائيل كامل. بس هن بيقولوا انه اسمها فلسطين. لا. واو. شو اسمها؟ اسمها إسرائيل. اسرائيل. لحظة. في عالم. إيه. نوكو. عند السيارة. لحظة. عندي. ما عندي. عنديش علاج. عندي. يعني علاج حتى نوش لهم. لحظة لك ما ضل رصاص. بده يفنش وعند السيارة. تعال ساعدني انت. تعال ساعدني، ساعدوني يا مأمل شكله فصل. او شكله حس ودري انه مو بنت اللي عم تحكي معه شاب. يفضح عينه. والله شباب هم ما نمثل العراق. لا والله اهل العراق مو هيك ابدا. تعالوا نجرب مع رقم واحد. رقم واحد بتفتح المايك انت؟ رقم واحد تيست. رقم واحد بتحب انت اسرائيل؟ رقم واحد رد علي. رقم واحد ما في امل. اموت يا معيش. ابلع
بليز ابلع حيوان. يا شباب اذا بيوصل هذا الفيديو لل20,000 لايك كالعادة بنزلكم جزء تاني من سلسلة انا اسرائيل، فالقرار بيدكم انتو. يا اساطير انكم وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى من كل قلبي اني قدرت ارسم بسمة على وجوهكم، او والله العظيم ما بعرف شو قولكم. المهم روابط حساباتي كلها رح تلاقوها تحت بصندوق الوصف، ضيفوني عليهم واذا بدكم جزء تاني وصلوا هالفيديو لاكثر من 20,000 لايك. وشكرا لك لحد وصل لهالثانية من الفيديو. بحبكم كثير كثير. كان معكم نور حلبي، بشوفكم ان شاء الله بكره بيوم جديد وجيم جديد.